أول العقود الموقعة كان مع شركة بوابة البحر الأحمر التي تمتلك خبرات واسعة في تشغيل الموانئ عبر استثماراتها السابقة بميناء جدة. شركة بوابة البحر الأحمر تعتبر هي أول شركة على مستوى المملكة قامت بتوقيع عقد إنشاء وتشغيل ونقل الملكية مع الموانئ في ميناء جدة الإسلامي. طبعا كانت أول الشركات التي بدأت عمليات التشغيل في عام 2009. استثماراتها التي وصلت إلى 2.5 مليار ريال سعودي آنذاك تعمل على رفع مكانة ميناء جدة الإسلامي ورفع طاقته الاستيعابية. نجد أن تحقيق رؤية 2030 للمملكة في مجال النقل البحري من خلال ميناء جدة الإسلامي ومن خلال شريك استراتيجي كالموانئ هو هدف نستطيع أن نقوم ونحققه ونبني على نجاحاتنا السابقة. يساهم العقد الذي يمتد ل30 عاما قادمة في تطوير البنية التحتية للجزء الشمالي من الميناء عبر استراتيجية الشركة، والتي ستضخ 6.6 مليار ريال في الأعوام القادمة. الشركة تريد أن تبني على ما بدأته وكانت سباقة إليه من وجود بوابات إلكترونية وبوابات ذكية. طبعا تبحث الشركة أيضا من أعمال التطوير في المستقبل إلى إيجاد فرص الاستثمار في الطاقة المتجددة ودعمها للمحطة. بالإضافة إلى ذلك هي أعمال الريموت كنترول أو العمل عن بعد. المعدات التي الشركة تستثمر فيها الآن ستكون إن شاء الله من المعدات التي نستطيع استخدامها بالريموت كنترول والعمل عن بعد. وبالفعل تم منذ توقيع العقد وجود أو تم استيراد 50 معدة في ميناء جدة الإسلامي من قاطرات ومعدات ثقيلة. يتمتع ميناء جدة الإسلامي بممرين بحريين تصل الأعماق فيها ل 18 متر، بالإضافة إلى أن جميع الأرصفة في هذا الميناء تصل الأعماق فيها إلى نحو 16 متر ونصف، وذلك لخدمة جميع السفن التي تورد وتصدر البضائع من خلالها. طبعا المحطة الحمد لله من يوم ما بدأت كان من أهم الأشياء التطويرية اللي سويناها هو عملية بناء أو حفر قناة ملاحية تمكن القناة الملاحية أن السفن العملاقة بأن تدخل إليها بغاطس يصل هنا عندنا إلى 18 متر. طبعا تتمكن من خلاله الشركة من مناولة الحاويات على سفن عملاقة تصل إلى الآن 24 ألف حاوية. هذه الأعداد تقريبا التي تمكنت الشركة أن تكون أكبر محطة حاويات على مستوى المملكة.